السلام عليكم العزاز ديالي، على قاعده. كيف بقيتو؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير؟ كيف نتوما؟ نهاركم مبروك. ها حنا اليوم تبارك الله خرجنا حنا الشباب، احلى شباب، وهذا النهار زوين، عندهم العطله تبارك الله. كنا ما مكسبناش تجي تشوفوها معايا اليوم، والله ما بغات تهون. هاد شي ضياف جايين عندنا من طنجة بحال تحيه. اليوم ما كنعرفهمش مساكن، كنعقل عليهم كنت صغيره شفتهم، هذا اليوم ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله. خوتي يوم كيتغداو معايا وليداتهم، مع مصطفى الغزال بوكوس، تحيه له. عامر بالشكايات. عامر بالشكايات، والله الا مسكين، تحيه له. سمحنا اللي كتوحموا اللي مريضه وحقكم بجنه وخاكم معكم داكم، كنموت عليكم. يعني قولوا السلام سلام. دولي الارض. حنا دابا كنتغداو، مصطفى مسكين هو جا. الارض دوليه. انتي بحالنا واحد، انتي بحالنا، الله يا ربي الله. قال لك مع القطر. الدولي دارت الارض. دابا انت جبرتيني انا خمسة. لا حول ولا قوة إلا بالله. مرحبا يا مشاهدين. الله يموت عليكم. ها هو الإسلام والزيد. الحمد لله. عمران ومحمد علي، وتحية لكم، وخليكم معايا وتبعوا الفيديو العزاز الغاليين على قلبي. بنتي الحبيبة تبارك الله، العزاز ديالي، انا وليت معاكم، تحية لكم، كنموت عليكم. حنا في واحد المطعم حمد الغزال، ما شاء الله عندهم اللحم، عندهم الخير، عندهم كتشوفوا خير. عمي مصطفى تهليت فيك ولا والو؟ ساره قلت لها يما ياك غزاله، ما بغاتش، قالت لهم احنا تجي. هاد الدراري خوتي كنقول لهم من يكبروا يعقلوا عليا، تهلاو تهلاو شوفوا من يكبروا غنكبر انا غنرجع معاك. هذه والله ما عرفنا الخير فين، ما عرفنا. مسكينه وقالت ولاد خالتها. تحيه لماما الغاليه، ما حبتش معايا، ما عندي ما نعملها. ومره اخرى ان شاء الله خوتي الكلاب، شوف تبارك الله ما شاهدكم، حقكم بالجنه، خليكم عندكم. سمحوا لنا اللي بدات توحم، وشكرا عمي مصطفى. كلوا بسم الله البنات. الحباب غاليين على قلبي، هاك شربناتك، شربنا المناضه، يا ربي السلامه والشلاضه، حقكم بالجنه وخليكم عندكم داركم. والعصير هذا ديال اليوم ماشي نسولكم، سمحوا لنا خوتي العزاز بزاف، انا كنحماق عليكم بعدا، خارج كنموت على خوتي اللي كيتبعوني، تيبغوا يقراو شي كومونتيرات مزيان، رجعوكم غالي. احلى ماما الغاليه عزيزه عليا بزاف، راه حنا تجيبوا ماشي مشكل، ما عندناش مشكل. وانتم على الخير في هذه الكويت، عاود كلشي. شكرا يا سلامه.